شو؟ جينيفر؟ جيني؟ شو؟ شو عم تحكي انت اكيد؟ اي night club انتو؟ ليه ما خبرتني دغري؟ مشاكل لحقتهم من كل الميلان. شفتها ظاهرة هي وشاب. وهن ما عرفت شو اسمه؟ كل همهم يوصلوا لهدفهم. ما بديها تفلت من ايدي قبل ما اعمل يلي بفكري. هيدي التمثيلية امتين بدها تخلص؟ بس هالمرة مش عم تفهم انه ما بدي احكي معك؟ إذا بعرف حدا من كلابك جرب يقرب صوبنا، رقبتك بدي فكها. حادث قلب. ما خلصنا سمر. من 2 لل4 10 إلا تلت المساء على ال MTV.